ازاي؟ الحمد لله. عامل ايه؟ الحمد لله. تعرف انت فين هنا ولا مش عارف؟ عارف. فين؟ هنا. عارف ان انت هنا يعني. يلا نبتدي؟ بتشغلي ده؟ عايزنا نجرب ده؟ ماشي. طب هسألك اسمك ايه؟ وقول لي رمز جلال. ماشي؟ اسمك ايه؟ رمز جلال. شوف. اسمك رمزي جلال؟ اه. اسمك ايه؟ محمد مارادونا. برافو. عندك كم سنة؟ 4 سنين. يا حبيبي شاطر. قول لي انا في كام؟ في كام؟ في كي جي 1. هايل. ايه اكتر اكلة بقى بتحبها؟ اللوز. اللوز؟ اه. بلف كمان. ايوه. ايه اكتر اكله بقى بتكرهها؟ العدس. العدس؟ اه. ليه؟ كده. طب قول لي انت بتحب تروح الحضانه؟ عشان بيبقى في اطفال بيبي وانا مش بحب البيبي. اه. طب ليه مش بتحب البيبي يا محمد؟ انا بحب البيبي اللي بيبقى كويس مش اللي يتسحب. ايه ده وفي بيبي بيتسحب؟ اه. ده حرامي ده ولا ايه؟ ها؟ بيتسحب يروح فين؟ عاوز البزازة. عاوز ماما. عاوز ماما؟ ماما. اه طيب. هو انت اصلا بتحب تعوم؟ اه. بدخل تحت الماية تك تك تك. تدخل تحت الماية تك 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 تعمل ايه؟ بعوم. اه دي ماية الدش ولا ايه؟ لا حمام السباحة. ماشي. انت في بنت معجب بيها في المدرسة؟ انت عارف وسيلة اللي بتتفرج عليكي؟ ايه؟ عارف وسيلة اللي بتتفرج عليكي؟ وسيلة؟ اه؟ وسيلة بقى هي دي اللي انت معجب بيها. اه. شكلها عامل ازاي؟ وصفها لي. اه. مش عارفة شارع العرب؟ ايه؟ شارع العرب. شارع العرب؟ اه. اه. بتنزل؟ ايه هي بقى بتنزل تلعب معايا. انت بتشوف نفسك في المراية شكلك حلو ولا شكلك وحش؟ حلو اوي. طب وانا شكلي حلو ولا حلو ولا وحش؟ حلو. يلا اقلع دول بقى عشان انت كسبتي معايا. يلا اقلع الحاجات اللي انت لابسها دي. خلاص خلصت. ماشي.